አንድ ዙሁር ብትሰግድ በረመዳን 7 ዙሁሮች እንደሰገድ ተደርጎ ይጻፍልሃል درجات رمضان تلك درجان ያለው سادسا سدستኛ باب خاص للصائمين ለጾመኞች ለየት ያለ በር አላህ ጀነት ውስጥ አዘጋጅቷል عن سهل رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال ነብያችን ምን አሉ ان في الجنه بابا يقال له الريان ጀነት ውስጥ አንድ በር አለ ስሙ ረያን የሚባል يدخل منه الصائمون يوم القيامه يوم القيامة صمنيوچ يገቡበታል ወደዚህ በር ውስጥ لا يدخل منه احد غيرهم ሌላ ማንም አይገባም ከነሱ ውጭ يوم القيامة كالله في ተሰብስበው ይጠራሉ يقال من ይባላል اين الصائمون እነዛ ጾመኞቹ የታሉ فيقومون ይቆማሉ فيدخلون الجنة جنة ريان በሚባለው በር ይገባሉ فلما دخلوا كجبوا هلا يغلق الباب لا يدخل أحد غيرهم كالنسوج ما يقضام لصوم ليت على بر مسطتو صوم كالله زند يالهم درجه يحسيال كصوموቹ لا دمو يصوموቹ عينتا دمو رمضان نو نبياتنا بالحديث من يلالو كما في البخاري من حديث أبي هريرة قال عليه الصلاة والسلام ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان يوم القيامة صوم الدنيا لا بزت يهدو سوج بصوم يصوم برا الريان ميبال بزابر يطرالو يلالو لسو ليت على بر مزجاجتو ليت على درجه እንዳለ ያሳያል سابعا سبعتኛ يزين الله في كل يوم جنته ويقول الله سبحانه وتعالى جنة بيقن ያስውባታል رمضان قبط اسكيوتا بيقنوا الله يصوبك الجنة من يلال يوشك عبادي الصالحون أن يسيروا إليك لجنة من يلاتال من هالبات نزا دقاق باروتشي ودانجكو الدنيا انتاتا چرسو لماتو يچلالو سلزي بطور هنيتا مس لتاسناك جاتشو يقبال يصوبك الله ثامنا سمنتنيا رمضان أوله رحمة رمضان يمجمريو ازنتنو واوسطه المغفرة محكلنيو مهرتانو واخره عتقكم من النار مجرشاو دمو كجهنم نصا اميكونبت ورنو يمجمريو 10 ቀኖች رحمة ነው መሐለኛው مغفرة الله باروچن በመሐለኛው የሚመርበት ነው የመጨረሻው 10ኛ ቀኖች ደግሞ عتقكم من النار كجهنم نصا አውጥቻችኋለሁ የሚልበት ወር ነው اسال الله ان يرحمنا ويغفر لنا ويعتق رقابنا من النار الله بمجمرة 10ኛው ይዘንልን በመሐለኛው ይማረን በመጨረሻው ከጀሃነም ነፃ ያውጣን አሜን اللهم امين تاسعا زتنيا تستغفر الملائكة للصائمين حتى يفطروا ለጾመኞች መላእክቶች استغفار ያደርጋሉ እስኪያፈጥሩ ድረስ الله اكبر ملائكة عندن صومنيا صوم اسكافتر استغفار يدرقالو أبعاد هذه المكانة مكانة كذيبة لا ينقدي درجة الله لعندنا قر كذيبة لا درجة الله رمضان تلك ورنو إذن كيف نستقبله انديت نقبله ينتعلق كده እኛውን ከቤታችን ከውጭ ሀገር አንድ ትልቅ ሰው ሲመጣብን ቤቱና ጸዳለን ምግብ ይዘጋጃል በትልቅ ሁኔታ ነው የምንቀበለው ረመዳን እንዴት እንቀበለው كيف كان الرسول يستقبل رمضان ነብዩ እንዴት ነበር የተቀበሉት ረመዳንን وكيف كان الصحابة يستقبلونه صحابوች እንዴት ተቀበሉት وكيف نستقبله نحن እኛስ እንዴት እንቀበለው ታላቅ ወር أما الرسول نبياتنا صلى الله عليه وسلم رمضان بتلك هنيتا نبر مكبلوت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كما رواه الطبراني وأحمد إمام أحمد الطبراني بزقبوت زقبالي إذا دخل رجب كرمضان بفتاة له كل التنيور رجب شعبان رمضان جنا رجب سيجبا نبياتنا من يلالو اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا اللهم رمضان الله رجب لنا شعبان بارك لنا رمضان دم درسن يلالو عليك الصلاة والسلام اندي نبر نبي صلى الله عليه وسلم بلهفة وشوق نبر نكبرت رمضان سيمتا لرمضان دعاء درقالو الله اندي درساتشو وأما السلف قدمت سلفوچاچن نبي صلى الله عليه وسلم يكوتاچو صحابوچنا ينسو يلجلجوچ يدعون الله 6 أشهر أن يبلغهم رمضان 6 الله دعاء درقالو رمضان اندي درساتشو 6 رمضان 6 ገና ሲቀረው ዱዓ ያደርጋሉ يا اللهم بلغنا رمضان ادرسني يالو فاذا
بلغه